السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد. معكم إبراهيم جمالي. إذا كما بدأنا لا فورماسيون في أول لوجيسيال اللي هو كانيكو، دونك غادي نتمو لا فورماسيون ديالنا. وقبل ما نبداو عافاكم بالنسبة للدراري ديال لي زيكول دانجينيور ديبيوتون en électricité, il est indispensable de maîtriser ce logiciel afin de faciliter l'intégration dans le monde professionnel. Alors, غنكملوا لا فورماسيون ديالنا وغنبداو كما وعدتكم في première introduction اللي كنت قلت لكم اننا غادي نخدموا بروجي ريال. داكور، دونك اليوم جيت لكم بواحد بروجي ريال اللي ديجا تخدم، دونك غادي نخدموا عليه اونصومبل وغادي نعاودوا وغادي نشوفوا لي ديفيكولتي ونحاولوا نلقاو لا سوليوشن اونصومبل. ولكن الله يرضي عليكم بغيتكم تكونسونطراو معايا وتتبعوا معايا مزيان. داكور، الوغ قبل ما نبداو بغيتكم الله يرضي عليكم ديروا سبسكرايب جيم اي بارطاجي باش تعمل فائده. ونبداو ان شاء الله على بركه الله. الاهداف ديال هذا الفيديو، اول حاجه غادي تكون واحد البريزونطاسيون على البروجي ديالنا اللي هو سي ان اوتيل. داكور، دوزيام شوز غتكون création du projet sur Canico et la saisie de la source. D'accord, donc la séance de travail تاع اليوم غتكون بين ترانسفو وبين لونتيل ديال تي جي بي تي. اذا على بركه الله. الوغ غادي نبداو ان شاء الله تعالى كما خدمنا في الاول. غنبداو بنوفو بروجي. دونك هذه هي لا فاسيت ديال كانيكو. كما قلت لكم بالنسبه لهذا البروجي، اول حاجه بالنسبه لهذا البروجي ليكزيجونس اللي عندنا من عند لو بيرو ديتود، انا كنهضر معكم مثلا كاونتربريز. داكور، وبالنسبه لي بيرو ديتود راه هو كيبروبوزي عليه لو كليون على حساب البيدجي ديال الكليون كيبروبوزي عليه كاين مارك يخدم بها. داكور، دونك بالنسبه ليكزيجونس اللي كانت عندي انا في هذا البروجي، لا مارك باش نخدم هي شنايدر. دونك قبل ما نبداو لو كالكول ديالنا غادي نديرو بريزونطاسيون على لو بروجي. هو هذا. دونك لو بروجي سي ان بروجي دو كونستركسيون دان اوتيل 4 ايطوال. دونك كيتكون من 8 لي زيتاج. دونك 8 لي زيتاج، وعندك دو باركينغ، هما دو باركينغ والسوسول اللي غيكون فيه سوسول تكنيك، وعندك الريد شوسي بروميير و دوزيام ايطاج. دونك هذا هو لو بروجي ديالنا. داكور، دونك نعاود لو بروجي ديالنا كيتكون من سي ان اوتيل كيتكون من 8 لي زيتاج. لي شومبر ديال لوطيل كيبداو من الطروازيام حتى للويتيام ايطاج، وعندك دو باركينغ سوسول 1 سوسول 2 سوسول 2 سوسول 3، وعندك سوسول 1 اللي هو نيفو تكنيك، وعندك الريد شوسي البروميير والدوزيام ايطاج غتكون فيه الكوزينه لا كويزين الريستورون اكسيتيرا. داكور، دونك بالنسبه لي بوزوان ديالنا هادشي غنديرو هذا سي ان استيس قلتو لكم باش تتبعوا معايا مزيان وتفهموا مزيان. هاد لو ريزولطا اللي خارجه انا، هاد 630 اللي خارجه عندي انا هنا، راه خرجت ابارتير بيلون دو بيسونس، هي اللي غنشوفو ان شاء الله ابري. دونك انا كنهضر معكم كشركه. باغ اكزومبل بالنسبه لي بيرو ديتود راه هو اللي كيدير الكالكول ديال بيلون دو بيسونس، هي غنديروها. وبالنسبه لونتربريز هاد الكالكول ديجا جا، دونك جات دي سي او وجات سينوبتيك وجات شيما يونيفيلار. دونك عندنا في هذا البروجي دو ترانسفورماتور. دونك اون باراليل غنستافدو مزيان، ما عندناش ترانسفو واحد، دونك عندنا دو ترانسفو. داكور، ديال 630. ثاني معلومه اللي هي الريجيم، عندنا الريجيم تي ان سي. دونك هاد تي ان سي علاش؟ هادي دارت بور لوبتيميزاسيون ديال الكليان باش يهبط البيدجي، دارت بين ترانسفو وبين لا جي بي تي، دونك باش نوبتيميزيو في الكابل. بالنسبه للانفورماسيون اللي عندنا الثانيه هي لا ديستونس بين ترانسفو وبين لا جي بي تي هي 10 متر. وبالنسبه لمنين نخرج من لا جي بي تي
عندي ريجيم تي ان اس. هادشي كلشي غنشوفو ابخي. تي ان اس هو ريجيم TNS, c'est-à-dire régime TN séparé. يعني l'autre il est séparé على la terre. واخر معلومه هي لا ديستونس بين لا جي بي تي وبين تي جي بي تي هي 41 متر. دونك في هذا البروجي عندنا لوكال بوست ترانسفو بوحدو ولوكال تي جي بي تي بوحدو بعيد عليه. دونك لوكال تي جي بي تي بعيد على اللوكال ترانسفو بشحال؟ ب 41 متر. هادشي ما يضركمش في راسكم. هادشي كامل غنعاودو ان شاء الله من غلوص الباسيه ديال الترانسفو. دابا نتوما الله يرضي عليكم اللي تشدوا معايا هي من ترانسفو حتى لونطين ديال تي جي بي تي، يعني ديال الانتيريبتور. بارك الله يجعل البركه الا شدينا هادشي في هاد لا سيونس راه مزيان. داكوغ. دونك تفهمنا لا سيكسيون د كابل هادي الريزولتا هي اللي غادي نلقاوها. دونك الريزولتا ديال الكالكول ديالنا هي اننا نخرجوا نلقاو لا سيكسيون ديال هاد الكابل ولقاو الكاليبر مع لا بروتيكسيون ديالنا ديال ديبروشابل ولقاو l'interrupteur de tête. غير pour information هاد l'interrupteur de tête راه ça dépend لي بيرو ديتود بالوبتيميزاسيون على حسب كما قلت لكم في الاول البيدجي ديال الكليان. الا كان الكليان عنده الفلوس دونك يقول لك انايا انفيستي وبغيت نبروتيجي لو ماكسيموم البروجي ديالي، تجي انت غدير ليه ان ديجونكتور بور لا بريتوكسيون جينيرال. دونك اي بور لوبتيميزاسيون انا هاد الكليان اللي كان عندي هنا هو الكليان باغي لوبتيميزاسيون دونك درنا لي انتربتور هنايا. داكوغ. دونك راه ديجا كاين لا بروتيكسيون هنايا و en amont ديال الانتربتور راه en amont ديال تي جي بي تي راه ديجا عندنا ديبروشابل. ça marche. دونك نتوكلوا الله ونبداو الكالكول ديالنا. اذا كما قلت لكم في الفيديو السابق، الله يرضي عليكم اللي ما تباش معايا الفيديو ما تفرجش في الفيديو السابق يحاول يعاود يرجع ليه لانه تري امبورطون. داكوغ. دونك قلت لكم بان الريزو اش تي ما كنقيسوش. ça marche. كنبداو ديريكتومون في لا سورس ديالنا. دونك لا سورس ديالنا اشنا هي؟ لا بويسونس اللي عندنا. يلاه قولوا لي تبعتوا معايا لي زانفورماسيون اللي عطيتكم على البروجي وراه غتلقاو هذيك هاد لا سينوبتيك هادي. دونك هاد لا سينوبتيك غادي تلقاوها لتحت. داكوغ. ترانسفو عندي هنايا عندي دو ترانسفو. ها هي دو ترانسفو ديال 630. الوغ غنجي للكانيكو غندخل دو ترانسفو ديال 630. شحال عندي لو نومبر ديال ترانسفو دي سورس؟ عندي جوج. واحد المعلومه امبورطون قلتها لكم داك النهار ما نساوهاش هي لو نومبر دي ترانسفو اللي غيكونوا خدامين بيرمانون. هنا خصني ندخلها جوج. داكوغ. سينون كيكون عندي بروبليم في لا شوت دو طونسيون في الكالكول ديال الشوت دو طونسيون ولو كورون دو كور سيركوي. اذا ما ندخل حتى حاجه اخرى. دونك هادشي كلشي ستاندار غيبقى. بالنسبه للريجيم لي دوموندي من عند لو بيرو ديتود هو الريجيم تي ان. دونك هنايا بالنسبه لي كونديكتور اللي غادنا غنديرو لو شوا ديالهم. دونك لي 3 فاز بلس لا تاغ مع النوتر راهو كومان. دونك بالنسبه لا طونسيون اللي عندنا في الديسك في الدي سي او اللي عطينا البيرو ديتود عطينا 380. داكوغ. هي اللي غادي تكون عندي. بالنسبه لا لونغور لان هاد لي دوني اللي كنعطوها انا نقول لكم اش كنعطوا. هاد لي دوني اللي كندخلو دابا راه من ترانسفو لا جي بي تي ديالي. داكوغ. دونك دخلت انا لي بويسونس دخلت لا ديستونس لان ترانسفو مع لا جي بي تي كيكونوا في لوكال واحد. داكوغ. دونك هنايا عندي 10 متر بيناتهم يعني صغير. اذا ها هي دخلتها. الشومان انا عندي في اللوكال ديالي في البروجي ديالي عندي سور شومان دو كابل. داكوغ. دونك سور شومان دو كابل ما عنديش اونتيري. اللي عندي اونتيري ندير اونتيري حتى هما. هاد لا مود دو بوز كتانفلونسي على الكالكول ديالنا. بالنسبه للكابل اللي عندي في الدي سي او اون كويفر هادشي اللي كاين. داكوغ. دونك ندير الكالكول ديالي. داكوغ. ها هو تكالكولا ليا. دونك ها الكابل خرج ليا. داكوغ. دونك غنمشي لا بروتيكسيون هادي هاد لا بروتيكسيون. هاد لا بروتيكسيون ديال الديبروشابل لا بروتيكسيون ديال ديجونكتور جينيرال ديال البروجي كامل كتكون في الترانسفو اللي هي هادي. دونك عندي غنجي نختار هنايا ديجونكتور بواطي مولي. هنا سا ديبون هاد لي تيب سا ديبون بالبوفوار كوفيور سا ديبون كاين التيب غنخدم بيه. هنا انا البروجي عندي لا بيسونس طالعه دونك ضروري خصني نستعمل ديجونكتور بواطي مولي. الا درت شي تيب اخر ما غاديش الكالكولي. نعطيكم اكزومبل تو سويت. داكوغ. دونك ندير الكالكول ديالي
ça marche. غيعطيني لو شوا دو تيب ديال ديجونكتور، هما لي تيب ديال ديجونكتور. دونك اش كيكون عندي هنايا؟ كيكون عندي لو تيب، داكوغ، كيكون عندي لو كورون دو كوبور، كيكون عندي الكاليبر، وكيكون عندي هنايا هادو سون دي ريغلاج اللي كيكونوا، وكيكون عندي هنايا لو كورون دو كور سيركوي. هذا هو لو كورون دو كور سيركوي، هذا هو لو بوفوار دو كوبور كما كنسموه حنا، لو بوفوار دو كوبور لي امبورطون في البروجي، خصنا نختاروه مزيان. نجي هنا لي بول ديال ديبروشابل. انا عندي ريجيم، اش قلناش من ريجيم تي ان، واش من تي ان سي، يعني كونفوندو، يعني منين ندخل ديجونكتور ديالي، منين نخرج من الترونسفو، نرجع لكم هنا، منين نخرج من الترونسفو ندخل ديجونكتور ديالي، غندخل لي 3 بول، يعني عندي نبروتيجي غير لي فاز، لان النوتر ديجا لي لاتير ميمكنش نبروتيجيه، صافاش. دونك هذا هو هادشي اللي كاين. غادي نمشي ندير اوكي، ندير الكالكول ديالي، دونك سا مارش سا باس. نجي هنا واحد القضيه، هاد الريغلاج نديرو بلا ما نعاود نخدمو مره اخرى، لان ديجا انا خدمت البروجي وديجا عارف اش كاين. دونك البروبليم باش نقول لكم اللي كاين هنا، عندي دو فاز باغ دو كونديكتور باغ فاز. انا اش كان عندي بروبليم في البروجي، وكان عندي بروبليم شو طونسيون، يعني من خرجت الكالكول ديال البروجي كامل، لي بريز دو كورون، اخر بريز دو كورون اللي كاين في اخر طابلو في البروجي، كان عندي شو دو طونسيون طالع بزاف، واضطريت نطلع سيكسيون من ورا. عندي شحال؟ عندي 155 شومبر، دونك دابا خصني نعاود نطلع كل طابلو، نعاود نطلع لي سيكسيون د كابل ديالو، لانه ديبون بشو طونسيون نطلع في السيكسيون د كابل كيهبط لي شو طونسيون. عندي الخدمه بزاف، الوغ اش درت؟ جيت للترونسفو وطلعت لي سيكسيون د كابل باش نهبط شو طونسيون، باش نخدم مرتاح، باش بلا ما نعاود الكالكول. انا ما نديرش معكم هادشي لان ديجا دزت فيه، دونك نجي ديريكتومون نطلع هنايا لو نومبر دي كونديكتور باغ فاز، اللي هما هادو 4 كونديكتور باغ فاز. نعاود الكالكول ديالي، دونك داكشي راه بقى هو الكالكول كما هو بالنسبه للو شوا ديال البروتيكسيون. هنايا دابا فورسيت الكالكول، فورسيت لي سيكسيون د كابل، هو عطاني ولكن انا زدت، علاش؟ باش نيفيتي داكشي اللي قلت لكم. هنايا كتدخل الانديس، كتدخل لانديس، كاين لانديس، دونك عندي انديس ا، يلاه بديت البروجي ديالي، لا دات ندير لا دات دوجوردي، لوبجي ديال بروميير ايديسيون، شكون اللي خدمو؟ ابراهيم الجمالي، vérifié par Brahim Jumeli, approuvé par exemple Brahim. مثلا نتوما راه الريسبونسابل ديالك هو كي ابروفي، وندير اوكي، ça marche. فوالا، دونك هذا هو الريزولطا هنايا. دونك انا كنخدم بهاد الفاصون هادي، دونك ديجا هضرت على هاد القضيه كامله. دونك سوا كنخدم بهاد لو تيب، سوا بهاد لو تيب، سوا بهاد لو تيب. انا هادي كتخرج لك الريزولطا ديال هاد جوج، كتخرج لك هنايا. الوغ دونك اش خدمنا دابا اخواني اخواتي؟ حاولوا تذكروا معايا اش خدمنا دابا. دونك دخلنا لي دوني ديالنا ديال لي ترونسفو، دخلنا الريجيم ديالنا، دخلنا لا ديستونس ديالنا، عطاتنا الكابل، خرجنا لا سيكسيون د كابل بين ترونسفو وبين لا جي بي تي اللي هو كالتالي. دونك عندي 4 لي كونديكتور باغ فاز، عندي 3 فاز اللي عندي هنايا بلوس لا تيغ راه كونفوندي مع النوتر، هادشي اللي كاين. الحاله الثانيه بين لا جي بي تي وبين لونطيت ديال تي جي بي تي، داكوغ. دونك من هنا حتى لهنايا. ما نساوش ان لا ديستونس ديالنا بين لا جي بي تي وبين الانتريبتور هي اش؟ هي 41 متر. نسيت ما قلتش لكم بان هاد الديجونكتور اللي كيكون افيك كادنا، هادي دوموندي ليكزيجونس ديال لا ريجي، داكوغ. يعني كيكون بالكلي ديالو، يعني هاد الكلي ما يمكنش. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل، انا باغي ندير المينتونونس باغ اكزومبل في البروجي ديالي في التي جي بي تي ديالي، جيت قطع الضوء من هنا ومشيت خدام في التي جي بي تي في البروجي ديالي، غيجي واحد باغ اكزومبل الا ما كانش عندي الكلي، درت الكلي وديتو معايا، راه غيجي واحد من ورايا غيدخل داك اللوكال، غيطلع ديجونكتور، غيوصل انا ديجونكتور ندير شي كارثه، الله يحفظ، لي بور لا سيكوريتي، داكوغ. اذا نكملو. هنايا باش نغياليزي، داكوغ، باش نتفاهموا واحد القضيه، انا غنعطيكم كيلكو سوليوشن، راه كاين بزاف لي سوليوشن وما نكثرش. علاش؟ لان لي ديبيوطون غيدوخوا،
نمشي دي سوليسيون فاسيل ونمشي معاهم بشوي بشوي باش من نميتريزيو اللوجيسيال غيوليو لقاو دي سوليسيون. كاين بزاف لي سوليسيون كانيكو راه حتى هو بحر يعني عطا الله من فيه الخدمه. داكوغ كون تخدم عقلك فيه مزيان باش نتفاهموا واحد القضيه. كانيكو راه خصك لاناليز دو ريزولتا. داكوغ لاناليز دو ريزولتا كنقولها ونعاودها. علاش؟ لان دي فوا كيخرجوا دي ريزولتا ني با باغ اكزومبل كونفورم. خصني كيفاش نطريتي هذاك لو بروبليم باش نردو انه يكون كونفورم. صافي عندنا باش نكونوا فاهمين. دونك لا سوليسيون اللي عندنا لي لا دوموند اكزيجي بار لو بيرو ديتود بور لوبتيميزاسيون. قال لك اش غادي دير ليا بور لا بروتيكسيون، قال لك اش غادي دير ليا. غتخرج من ترانسفو الاول وغادي تمشي سيباري وتمشي للتي جي بي تي، وتخرج من الترانسفو الثاني وتمشي سيباري تي جي بي تي. هنايا هادي لا سوليسيون دو كوبلاج. كاين بزاف لي سوليسيون. كاين سوليسيون، هاد السوليسيون اللي درت انا هنايا. دونك جيت درت جود بار هي الاولى، غنجيب لي فاز ديالي نطيح في الجود بار ونجيب النوتر لان السيباراسيون راه غدار هنا. هنا في الديجونكتور كاين عندي 3. داكوغ كاين عندي 3 فاز وفي الجود بار. دونك كيبان لي رسم لكم واقيلا هادشي. داكوغ دونك قلت لكم كاين هاد لا سوليسيون دو كوبلاج. كاين سوليسيون اخرى نعطيكم اكزومبل. مثلا نجي انا مثلا هنايا. داكوغ دونك سمحوا لي نحتاج انا هاد الانتريبتور هذا. داكوغ دونك غنحيد انا دابا هاد الجود بار. نجي هنا. دونك لا سوليسيون هنا هي انني ندير الكوبلاج. دونك الكوبلاج نجي ندخل في الانتريبتور الاول، ندخل الانتريبتور الثاني، من بعد نطيح نيشان في الجود بار. داكوغ دونك نطيح في الجود بار ديريكتومون، جود بار جينيرال. Ça marche. دونك نطيح في الجود بار ديريكتومون ونكون هكذا. درت لا دوزيام سوليسيون. علاش درت هاد القضيه؟ مثلا درت هاد لا سوليسيون هادي باش ايفيتي داك البروبليم ديال سيغاج دو كابل، يعني باش ما نشارجيش لي زونطري على الانتريبتور. ايوا ندير انتريبتور واحد ونزيد مثلا هاد تي جي بي تي نزيد في لي زونكومبرومون ديالها. مثلا عوض كنت غندير 60 خصني ندير 80 في البروفوندور. دونك كندير انا هاد لا سوليسيون باش نوبتيميزي، نهبط واخا لي زانتريبتور راه خاص بارابور لي ديجونكتور. ندير دو زانتريبتور ونوبتيميزي في التي جي بي تي لان التي جي بي تي راه كامله. انا عندي البروبليم غير هنا، اوبتيميزي فيها نخلي غير 60 ونخدم مرتاح. يعني عندي 4 كوندكتور باغ فاز، 4 كوندكتور، ماشي ندخل بديجونكتور واحد بانتريبتور واحد وندير جوج بار. وانايا هاد لا سوليسيون الاخرى هي اللي درت حتى هي مزيانه، حتى هي كتبقى اكسبيريونس. انا خدمت بهم، خدمت بلا سوليسيون الاولى. داكوغ فوالا وكندخل في الجود بار ديالي. داكوغ وهنايا ما نساوش هنايا لو كورون عندي دونك 630 تقسيم على 0.67 0.67 دونك عطاتني 940 يعني 1000 امبير. هي جا كنا دخلنا غير بغيت نشرح لكم كيفاش جات 1000 امبير. وغادي دير هنايا 1000 امبير ها هي. دونك ها هي دوزيام سوليسيون. Ça marche. هادشي اللي كاين. دونك نرجع لا سوليسيون الاولى اللي هي خدمت عليها في هاد البروجي. دابا وريتهم غير اكزومبل باش تستافدوا معايا. فوالا اذا هذه كانت بوتيت اكسبليكاسيون. دونك نكملوا الكالكول ديالنا باش ما نطولش عليكم الخوت لان هادشي راه مهم بزاف. دونك دابا غتقولوا لي كيفاش غادي نبريزونتي هاد لابارتي هادي، كيفاش غادي نبريزونتيها في كانيكو. انا نعطيكم دو سوليسيون بزاف. الوغ غنجي بروميير سوليسيون
هي كما كان عندي انا نبريزونطي لكم هذه لا سوليسيون، هو انني غنكريي تي جي بي تي طابلو ديالي. داكوغ، غنكريي، غادي نجي هنايا، غادي نخرج هنايا، قلنا دونك اش قلنا هنايا عندي ريجيم تي ان سي، غنخرج من لا جي بي تي تي ان اس. دونك غادي نجي هنايا، دونك عندي ريجيم هنايا غادي تي ان اس، دونك نوتر يولي سيباري على لا تيغ، سا مارش. دونك غادي ندير هنايا لا ديستونس اللي قلنا شحال عندنا لا ديستونس هي 41 متر. غادي نجي ندير هنايا 41 متر ندخلها. لا بيسونس شحال؟ لا بيسونس توتال شحال عندنا؟ لا بيسونس توتال كنمشي نكالكوليها باش تبان لكم، انا هادشي راه كلشي عندي، انا غادي نبين لكم وصافي. دونك عندي 630 فوا 2 صافي 1260 كافيا. غادي ندخل هنا 1260 كافيا، ça marche. ندير لو كالكول ديالي، دونك هنايا فاش زدت في لي كونديكتور هنايا طلعوا لي 3 تاع 300، ça marche. اذا كما قلنا، دونك ملي كندخلوا لا ديستونس 41 متر، اش غادي نديروا؟ واحد القضيه د لاسيوس هو ان ما نبروتيجيش فوق من الطابلو هذاك، كيتسمى باغ اكزومبل كوم طابلو فيرتويال، يعني غير باش نبين كيفاش نمشي اون باراليل. هنايا غادي نمشي لا بروتيكسيون اون امون ديال الطابلو، غنحيدها، غندير سون بروتيكسيون. غنقول لكم علاش، لان الا جينا هنايا اش كيبان لكم؟ من ديجونكتور كتمشي كطيح في الانتربتور. دونك هذا هو التي جي بي تي ديالي. انا هنايا اش عندي في كانيكو؟ الا درت هنايا هاد البروتيكسيون اش غيولي؟ خص نورمالمون هنايا دار ديجونكتور، انا ديجا عندي ديجونكتور، دونك غادي نحيدو ندير هنا سون بروتيكسيون. هنايا نوريكم الكالكول شحال يعطيني 4 ديال 300. الوغ اش خصني ندير؟ انا اش عندي 8 ديال 240. هنايا بالنسبه لي بيرو ديتود راه كيفهموا هاد لي سوليسيون هادي، هما لي بيرو دو كونترول. داكوغ، دونك اش غادي ندير؟ الكالكول ديالي، فوالا لو ريزولطا هي هادي، سا مارش. هنايا دونك 8 علاش 8 لي كونديكتور؟ انا نشرح لكم علاش 8 لي كونديكتور. لانني باش غادي انايا غادي انا اش قلت لكم؟ دونك قلت لكم انني خرجت منها بشحال؟ ب 3 فاز بليس نوتر بليس لا تير، 4 كونديكتور. هنايا 4 كونديكتور الا جمعتهم يوليو 8 كونديكتور. هادشي علاش جيت دخلت هنا 8 كونديكتور، سا مارش. الوغ وهي في الحقيقه راه ما غاديش انايا بحال هكا، راه ما غاديش نجمعهم. داكوغ، اش غادي ندير؟ غادي اون باراليل بالنسبه ملي غنكومونيكي الشيما يونيفيلير، البيرو ديتود ولا البيرو دو كونترول كيدوموندي كيكزيجي السينوبتيك حتى هي تكون، لان كان شي نقص ديال المعلومه راه كاين، سوا كتلقاها الكماله في الدي سي او في الديسكريبتيف. دابا نخدم على لونطيط، فوالا غنخدم على لونطيط ديال تي جي بي تي. غنجي اون نافال، غادي نجي لهنايا، غادي نختار الانتربتور. الانتربتور هو اللي عندنا فيه، هو اللي بريزونطيت لكم قبيله. ندير الكالكول ديالي، ندير اوكي، دونك سي بارفي، فوالا سي بارفي. الا جيت هنايا نسمي انا تي جي بي تي باش كلشي يكون عندي مزيان، نسمي تي جي بي تي نورمال. دونك نسمي تي جي بي تي، ندير اوكي، نجي لهنايا، سا مارش، سي بارفي، فوالا دونك سي بارفي. هذا هو الانتربتور ديالنا. الا بغيتي تطلع في الكاليبر يمكن لك تطلع فيه، فوالا. دونك انا اش عندي هنايا؟ انتربتور ديال 2500. دونك غنجي هنا، هو عندي غير 2000، راه دايز مزيان. 1000 بلس 1000 صافي 2000. هنايا كنطلعو، انا عندي 2500 بور لا بروتيكسيون صافي ديال الانتربتور ديالنا. دونك هنا ما تكالكوليش ليا، غادي نعاود نرجع للطابلو ونعاود الكالكول ديالي. واحد القضيه، واحد لاسيوس هي الكالكول باش دير الكالكول، دير اف 8، ça marche. دونك غادي نجي هنا، غادي نلقى الكالكول ديالي دار. دونك هادشي اللي كاين، ça marche. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.